اقول طبع بينا من اهلنا المجبل نحيبي. هاي للسيد. اقول طبع بينا من اهلنا المجبل نحيبي. اصبي العين نفرش له ونقل له تربع عليه. اقول اصبي العين نفرش له ونقل له تربع عليه. سناين من اهلنا القاصد نحيبي. وعن السيد وافعاله شنو الناس تقله. عن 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 السيد.